السلام عليكم. اليوم نشارك معكم الساندويتش، الصراحة كيجي غزال غزال غزال. المهم تبعوا معايا الطريقة. اول حاجة خديت هاد البصله قطعتها بهذا الشكل هذا، وضفت لها الكفتة او اللحم مفروم، زدت له شوية ديال الزيت، الملح، الابزار، ومعستو على هذا الشكل هذا، وزدت له هاد الطماطم المصغرة او tomates cerises. المهم غنخليهم تيتقلاو مزيان، غنغطيهم ونخليهم تيتقلاو مزيان على هاد الشكل هذا. ولكن قبل ما يتقلاو غنعمل لهم هاد الصوص هذه اللي كتجي حلوة، فبامكانكم تعوضوها بصوص صويا، ولكن تعملوا غير هاد شوية، لان هاد الصوص هذا كتجي حلوة وكتعطيها واحد المذاق غزال. بعد ما تقلنا هاد الخليط هذا كنضيفوا البيضة اللي على هاد الشكل هذا، ومن بعد كنزيدوا الجبن، فبامكانكم تعملوا اي جبن عندكم. هنا خديت هاد النوع ديال الخبز اللي حنايا كنسميوه الكمير، دهنته بالصوص اندلس، ومن بعد عملت له الكفتة، ومن بعد عملت له الفريت او البطاطس المقليه، وكلوه بالصحة والراحة. الصراحة كيجي غزال عفوا، وكنتمنى ان شاء الله يا ربي تجربوه.